بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني التلاميذ المستوى الثاني باك، نرحب بكم في هذا الاكزرسيس اللي باش نشوفكم خلال التمرين الثاني في درس مباهنه القيم الوسطيه تيوغيم دي فالور انترميديير تي بي اي، من اجل باش تنسردوا اكثر حاولوا تشوفوا الدرس اللي شفناه البارح، انا حطوا اسفل الفيديو اللي فيه كنشرح يعني كيفاش كنجاوبوا على بحال هذا السؤال هذا. اذا نبداو مباشره في التمرين ديالنا، ولكن نتذكر غير بخلاصه ديال الدرس باش نبين ان واحد لا فونكسيون كتقبل على الاقل حل في واحد الانترفال، يعني ادمي اون سوليسيون اونيك، خصني نبين بلي ان هذيك لا فونكسيون تكون كونتيني تكون مونوتون رتيبه مونوتون ستريكتوم مونوتون زعما قطعا تكون هذاك الانترفال اللي كان الانترفال كنهضر عليه تكون اف دو ا فوا اف دو بي خاصها تكون نيجاتيف. هذو بدات الحوايج. اذا كانت غير كونتيني ما كانتش مونوتون كتكون ديك في هذه الحاله كتقبل او موان ان سوليسيون، زدنا مونوتون كتولي سوليسيون اونيك. اذا نشوفوا التمرين ديالنا غير من المشكله اللي عندي، ما عنديش اف دو اكس ايغا زيرو، ما عندي بحال هكذا، عندي 12 اكس بلس 3 سيو اكس بلس 1 ايغا اكس او كاري. نحاول نبينها على هذا الشكل، يعني شنو غادي نقول؟ نقول 12 اكس بلس 3 سيو اكس بلس 1 سي ليكيفالون de 2x plus 3 sur x plus 1 moins x au carré égale 0. Parce que là, on a A égale B, l'équivalent de A moins B égale 0. Alors, Hadi égale Hadi. يعني هي هادي موان هادي إيكال زيرو. إذا هنا بحال اللي قال ليا بين أن هذه كلها هي لا فونكسيون إف دو إكس، أن إف دو إكس إيكال زيرو خصني نبينها كتقبل على الأقل حل واحد، مش على الأقل، خصني نبينها كتقبل سوليسيون إينيك، يعني حل واحد في هذا الانتغرال هذيا. إذا أول حاجة شنو خصني نبين؟ خصني نبين بلي أن هاد الدالة هادي متصلة يعني كونتيني في هذا الانتغرال، ونبين بانها تزايديه قطعا او تناقصيه قطعا، يعني كروسون ستريكتوم كروسون او ديكروسون، وتكون خصنا نبين بان هاد اف دو واحد في اف ديال جوج في هاد الداله هادي خصو يكون نيجاتيف. الو نبين الداله بانها كونتيني. شنو كنعرفو؟ هاد 2 اكس بلس 3 سيغ اكس بلس 1 موان اكس او كاري هادي سون فونكسيون راسيونيل، الو غتكون كونتيني في الدومين ديال ديفينيسيون ديالها. شكون هنا دي دو اف؟ دومين ديفينيسيون شكون هي؟ هي دي دو اف دلالة هي ديا اف دو اكس ايكال 2 اكس بلس 3 سيو اكس بلس 1 موان اكس او كاري. الوغ دي دو اف هي ار موان زان، يعني شوفوا الدرس ديال مجموعة التعريف راح حطوا اسفل الفيديو. يعني كشف لي المعقول خصو كيخالف زيرو، باش كيخالف زيرو خص اكس يخالف موان زان. الو واحد على جوج ما عنديش فيه موان زان، الو اف اي كونتيني سيغ ان دو، لان الا شفت معايا الداله هي هادي الانتغبال واحد جوج كاين هنايا كاين هنا و موان زان كاين هنايا، الو الدالة ما متصلاش غير في موان زان، اما هنا في واحد على جوج متصلة. اذا اف اي كونتيني في ان دو كنبينها واش تناقصية ولا تزايدية، خاص تكون وحدة فيهم، ماشي تكون تناقصية هنا تزايدية، خاص تكون اما تناقصية واما تزايدية. الو نحسبو اف بخيم ديال هاد لا فونكسيون هادي، كما كتعرفوا
الداله المشتقه راكم شفتوها في الدروس ديالكم. دابا نشوفوا التمارين في هذا السونس هذا. الوغ اي بريم كتساوي كنديروا الاشتراك ديال ليميراتور ديال الباص. الوغ 2 اكس بلس 3 بريم في الدوميراتور اكس بلس 1 موان اكس بلس 1 بريم 2 اكس بلس 3 هادشي كله على x بلس 1 او كاري موان 12x ديريفي ديال x او كاري 12x ايكال هادي كتبقى لنا هي جوج فاكتور x بلس 1 موان 12x بلس 3 على x بلس 1 او كاري موان 12x ايكال 12x بلس 2 موان 2x موان 3 سيغ x بلس 1 au carré égal à la question de la radia moins 1 sur x plus 1 au carré moins 2x. On a moins 2x. Voyez, je n'ai pas il y a 20 ans moins 1 sur x plus 1 au carré plus 2x. كنلاحظو هنايا هادي بوزيتيف x بلس 1 او كاري بوزيتيف هادي كلها بوزيتيف x كاين 1 2 الوغ بوزيتيف الوغ 2x بوزيتيف هادي كلها بوزيتيف زيد ناقص ولات نيجاتيف اذا ستريكتومون سي انفيريور ا زيرو. الوغ شنو غادي نقول هاد f دو x بان بينها انها كونتيني يعني متصله الوغ f دو x f ستريكتومون alors f strictement décroissante donc il y a juste voyez sur 1 2 donc il y a juste voyez bien sûr que f continue ou strictement décroissante خاصني نبين بلي ان اف ديال 1 فوا اف ديال 2 نيجاتيف. الوغ نحسب اف ديال 1 الوغ اف ديال 1 ايكال 2 فوا 1 بلس 3 سيو 1 بلس 1 موان 1 او كاري ايكال 2 بلس 3 سي 5 سيو 2 موان 1 lié de 2 sur 2 égale 3 sur 2. Alors, f dl 1 égale 3 sur 2. Alors, d'abord, f dl 2 circule négatif. Sinon, mais à coup, j'ai dit f dl 1, f dl 2 négatif. Alors, f dl 2 égale 2 fois 2 plus 3 sur 2 plus 1 moins 2 au carré via 4 égale 2 fois 2 4 plus 3 6 7 sur 3 moins et 4 via 12 sur 3 égale 7 moins 12 c'est moins 5 sur 3. Alors f dl f de 2 égale moins 5 sur 3. Alors on a dit f dl 1 fois f dl 2 égale moins 5 égale 3 fois 2 3 sur 2 fois 3 sur 2 fois moins 5 sur 3 égale moins 15 sur 6 négatif. Alors Andy had f de x continue l'intervalle 1 2 strictement décroissante fait de l'intervalle f dl 1 fois f dl 2 négatif alors f alors had la fonction a dit admis une solution unique fait de l'intervalle les analyses conditions de l'état s'accomplent. وهكذا كنكونوا سالينا هاد التمرين هذا وتجاوزنا هاد السؤال ديال
TVI théorème des valeurs intermédiaires. Il y a des vidéos qui sont en train de se faire, les vidéos qui sont en train de se faire, les fonctions, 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 les fonctions,